Go, go, go. هاي ما سويناها بالمسرحيه، منين جبتها هاي؟ شباب، لا ما تفضل، سولفون. لا ما تفضل. يعني واحد لهم ما شاء الله صغار ابتدائي، اروح الحمام، واحد يقول لي والله استاذ. استاذ، قلت لك امه تريد الزوجه. مصطفى، خليني كلامك. انا جاي اسولف المصلحه. انا شوفون السبب الاستاذ ولي عليك انت كل شيء تخلي بالك، لا خلي شيء واحد، انه اهلك، امك، ابوك، اخوك، اختك، صديقك اللي اقرب الناس لك، هو اللي يفتخر بيك باكر عقبه الجامعة تصير دكتور، تصير مهندس، تصير فد امكانية عندك. لما يقول لك يوسف، شلونك استاذ يوسف؟ كيف حلو؟ حلو ولا مو حلو؟ واحد منتهي يروح الحمام، واحد يضحك يشرب سجاير، واحد يغني ويرقص، واحد ما اعرف شنو. هذا خوان ذاك كل شيء ما ابدي درس من البداية للنهايه، هي شو تقول؟ شو تدري؟ حيا استاذ. ما ادري وين صار. عاشي مدري شو. حيا، لا هو. ليش يصير؟ خلينا نكمل مصطفى، كامل اقطع. خليه يكمل، خليه يكمل. مصطفى، شنو اللي بداخلك؟ سولف وياه. ليش تصفن معي؟ انسى. تنسى. هذا غيبوبة. ما اعرف، استاذ الباقه ما يصير عادي. على كل، انا علي اقدم نصيحة لكم. زين؟ استاذ، انت نورتني، فتحت عقولنا، وان شاء الله نوعدك انا وجماعتي نكون عند حسن ظنك. شو تقولون يا ولد؟ ان شاء الله استاذ. شو تقولون؟ عباس، وين هاي؟ وين؟ انا اتمناه. استاذ، ان شاء الله نكون أي عند حسن فوق ظنك، بس. وان شاء الله كلنا احنا نكون بالمهن اللي تناسبني، ونعاهدك ونقول هذا الاستاذ سوانا ونصحني، ان شاء الله نرد له الجميل. okay، ما عندي اشكال. انا جاي احكي المصلحة. صحيح. واني سبق وقلت لكم انا حاضر، بيتي مفتوح. ما اخذ خصوصي، لا. بيتي مفتوح لكم. واي شيء تحتاجون من اي مادة انا حاضر. اشكرك استاذ، وعدنا على زمان. يوسف. وانا راح اغير مظهري واجيك الدرس الاخر ان شاء الله. انا اريدك هيك. full option. تترك كل شيء. الدراسة اهم شيء. ان شاء الله استاذ. فهمتني؟ اشكرك. من تدرس. استاذ، انا راح اخذ حبيبي. راح اذب هاي الدشداشه واجيب واحدة جديدة. شنو مدرسة المشاغبين؟ استاذ، احنا وعينا، جيلنا جيل التسعينات، انا صغير بس وعينا على الانترنت والتلفزيون. سلفي؟ بس كل شيء ما افتهمنا منه. مصطفى، تقدر تحارب بيدك. شنو، اكو واحد جبارك على الفيس؟ اكو واحد جبارك على الماسنجر؟ اكو واحد جبارك على ذيك السوالف؟ لو انت بيدك جبت، خلاص بيدك انت توعي روحك وبيدك تحطم روحك. نفسك لا تطاوع. تريد اليوم فايز واحد. استاذ، انا ما مقمر. على طول انا نصحتك نصيحة وانت براحتك. استاذ، انا راح اعدل من وضع استاذ. وانتم؟ ما سوينا شيء. okay، من بينا بيتكم، ما عندي شيء. بس شنو؟ ضمن الحدود. انا اريد عادي اشرب، ما اقول لك لا حرام ولا اقول لك تشرب، لا، هاي حرية شخصية، لكن لك وقت تشربها، خلي وقت للدراسة. هاي الساعة اللي تاخذها بس نرجيله ولا شنو، اخذها وقت للدراسة الى okay، على راسي حبيبي، بس انا نصيحة لك، لا تضرب خيالك، عوفك من الخيال، لا تعيش بالخيال، عيش الواقع. مثل ما الاستاذ يقدم لك الطريقة المناسبة، الطريقة اللي تريحك، الطريقة اللي توصل لك الفكرة بالمباشر. بس هذا ما تصبر، الدنيا خلصانه رايحه. صار الدنيا، صار هموم هواي، صار هواي هواي. اكيد ما ياخذ معك يعني يا حبيبي. استاذ جابر، وين استاذ جابر؟ بس اول ثاني موزع كيك. تصير ولا بالك تسوي. صار عهدك بعد ما كرر اي شيء وكن تحت ظنك. حبيبي. عباس، عباس، كمل التصوير، تعال كمل. هذا حال الطلاب، هذا حال الطالب. الطلاب صار راس الخير وصار اساس. تعال تعال عباس، هاك هاك هاك، طلعوا اثنينكم، طلعوا. ما بستحي، يلا. جاي يصور؟ إيه؟ احمد، احمد. احمد، يلا حضرناك. بس ما صعد المنصه.